ايوه يا امي. قوم يلا عشان تتغدى. يلا ولا. طيب يلا يا ولا. انت عامله اكل ايه النهارده يا امي؟ عامله اللي عاملاه، انت كمان تتعبر. قوم بس انت هتعرف. طب انا نفسي اعرف انت عامله اكل ايه؟ يلا يا. ايه ده انت شكلك عامل كده ليه يا نهار ازرق؟ ايه ده في ايه يا امي؟ انت بتحلق يا واد، انت شكلك وحش اوي. احلق شعري؟ ايوه احلق، ده انت شكلك معفن. ماله شعري؟ ما كانت بتقولي ان هي حلوه. يا شيخ بلا كلمه لا بتاع. انت عايزاني ان انا احلق؟ ايوه احلق، شكلك انت شكلك وحش اوي، شعرك عايز يتقص. طب ايدك على 300 جنيه. عايز 300 جنيه ليه ان شاء الله؟ 300 جنيه عشان احلق. منين يا حسره؟ طب بقول لك ايه، في محل ستايل جنب محافظه كده. محل ستايل؟ الستايل جنب محافظه كده وعلى قد الايد. على قد الايد؟ ايوه على قد الايد. على ضمانتك انت؟ ايوه على ضمانتي. طب تمام، بس انا مش مطمن قوي. لا اطمن، لا اطمن. يعني على ضمانتي؟ ايوه يا اخويا على ضمانتي. ما هي بتقولي حلوه اهو، ما حلوه. يلا يا. خلاص ست اهو. انا عايز اجيب ايه؟ التليفون. التليفون. ثانيه واحده اجيب التليفون وارجع لك تاني. ماشي هات التليفون وتعالى. كمان الشعر حلوه اهو. يلا يا الست، انا هجيب التليفون واكس ليه؟ ما تتأخرش. يا امي انا جبت التليفون اهو. ماشي. واحده اصور نفسي بقى ايه قبل وبعد. ايوه شوف شكلي عامل ازاي. شاطر جدع. يخي ده انت شكلك وحش قوي. ايه يا امي دي حلوه اهو. ايه ده انت معفن قوي يالا. ده انت معفن قوي. يخي ده انت شكلك وحش قوي. استني اما اقرب الكاميرا. تقرب ايه ولا تقرب؟ بصور الشعر اهو. سوا يا اخويا سوا. صورت حالتي كلها اهو. ماشي لما تيجي من عنده يبقى صور. ماشي لما ارجع عنده يبقى اصور واشوف فرق ما بينه. ماشي ويخليك زي العريس. اطلع كمان زي العريس. ايوه وعلى قد الايد. طيب تمام ماشي. يلا عايزه حاجه؟ انا رايح البس اهو. يلا سلام. ماشي يلا روح البس وما تتاخرش. بس بقولك ايه، مش غالي كده. يا امي. ايوه يا. انا لبست اهو. ماشي. ايه رايك شكلي حلو ولا لا؟ لا برضه وحش اوي. وحش برضه؟ كان هنا البتاع العراسه دي اللي هي ايه؟ قصدك على الكاب؟ ايوه ليه كده. خد البس. ماشي هلبسه اهو. قعدتي تقولي بقى محل ستايل اديني رايح اهو احلى اهو. ايوه تمام كده. يلا عايزه حاجه؟ لا شكرا يا حبيبي، يلا روح. ماشي انا جايلك يا ستايل، انا جايلك اهو. يلا مع السلامه. مع السلامه يا حبيبي، مع السلامه. ده هو في الحلاق اهو. وين في القاهره؟ ده هنا في الحلاق. انا جايلك.